اللي محتاجة تعرفيه عن الكحة: الكحة هي رد فعل طبيعي من الجسم لإزالة المخاط أو أي أجسام عالقة في الرئتين أو الممرات الهوائية عند الإصابة ببعض الأمراض التنفسية، أشهرها نزلات البرد والأنفلونزا والتهاب الجيوب الأنفية والالتهاب الرئوي. وتعتبر الكحة الناشفة والكحة المصحوبة ببلغم هم أكتر أنواع الكحة انتشاراً، وكمان بتختلف حسب درجة شدتها. وعشان كده معرفة نوع الكحة والمسبب الرئيسي ليها هم أهم خطوة في علاجها. اسألي عن بيبتون شراب، أقوى حل للكحة المصحوبة ببلغم من الطبيعة.